تحياتي لكل اخواتي واخواتي الاهلاويه في كل مكان، يا رب تكونوا بصحه وبسعاده وفي امان. امبارح حدثت خناقه ساخنه، مش خناقه مفتعله، ما بين اكرامي الشحات والد شريف اكرامي وما بين بشير التبعي في مداخله هاتفيه في برنامج اللعيب مع مهيب عبد الهادي. حصلت خناقه جامده، والظاهر كده والله اعلم ان يعني بشير التبعي مش مستوعب خساره فريقه في كاس السوبر، وان هو اتضرب على وشه بهدفين مقابل لا شيء من النادي الاهلي، واتعادل في الدقائق الاخيره او في الامتار الاخيره من عمر لقاء امبارح ما بين نادي الزمالك وما بين نادي انبي، وفقد نقطتين غاليين في مشوار يعني الاحتفاظ باللقب المسروق من النادي الاهلي اللي اتاخد بروح البروتوكول وبروح عصام هناء زي ما حضراتكم عارفين، وزي ما وضحنا مره واثنين وثلاثه وعشره. الخناقه اللي حصلت بدون سبب، واضح ان بشير التبعي حد دخل قال له ادخل اعمل مداخله وتخانق واعمل وسوي، يعني بتوجيه او بزقه من اشخاص معينين، معرفش الله اعلم مين هم، وقال لك البروف في حته ثانيه ومحدش ينتقد البروف ده هو فوق البشر كلها، وكانه يعني من كوكب تاني، ولا كانه نبي ولا كانه منزل، استغفر الله العظيم يعني، وكانه يعني من طينه تانيه ومن عجينه تانيه، وما ينفعش حد ينتقده ولا يتكلم عليه. مش هطول عليكم، تعالوا نطلع ونسمع ونشوف الخناقه اللي حصلت ما بين بيشو وما بين اكرامي ونرجع نكمل الفيديو بتاعنا. بس ما تنساش اخويا حبيبي الاهلاوي تدعمنا بلايك وشير الفيديو. اول مره تشوفني، اول مره تخش قناتي، تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتختار كل الاشعارات عشان ما يفوتكش اي فيديو بينزل على قناتنا قناه الاهلاويه على اليوتيوب. يلا نطلع ونسمع ونشوف الخناقه ونرجع نكمل كلامنا. يلا بينا. اللي طرد امام عاشور من التمرين عنده مشكله مع اللعيب، يبقى دي قصه. طيب ناخد كابتن بشير التبعي، طلب المداخله نجم نادي الزمالك السابق. اهلا بيك يا كابتن بشير. مساء الخير يا مهيب. مساء الخير يا فندم، اتفضل. مساء الخير على ضيوفك الكرام، كابتن اكرامي وحش افريقيا وكابتن محمود فايز. اهلا بيك يا بشير. اهلا يا حبيبي. ازي حضرتك كابتن اكرامي؟ معلش انا اسف، يعني انت حضرتك النهارده بتتكلم على نادي الزمالك بتهكم كبير قوي. ايه المشكله؟ مش فاهم يعني انا يا بشير انا ما تهكمتش على نادي الزمالك في شيء خالص. بس معلش فريرة، قول لي ايه التهكم اللي انا تهكمت على نادي الزمالك؟ اقول لحضرتك اهو. طيب حاضر، قول. كابتن اكرامي، يعني انا في حلقه من الحلقات كنت مع حضرتك. ايوه. كنا احنا كسبانين كاس مصر. الاستاذ مهيب لسه بيقول لك يا ارض لك، يعني انت قلبت الدنيا ويعني ومحدش يتكلم، ويعني فاكر حضرتك الحلقه دي؟ فاكرها. ايه المشكله؟ ايه المشكله؟ لا مفيش مشكله خالص، مفيش مشكله. محدش طلع من نادي الزمالك كمهيب بيتكلم بالطريقه دي على النادي الاهلي. اولا يا بشير، هو اتكلم كل كلام كابتن اكرامي على فيريرا. لا معلش تصريحات كمان على تصريحات فيريرا. اكرامي بص كابتن اكرامي، انت على حضرتك على راسي، ويعني قيمه وقامه كبيره جدا، بس انا بقول لك وجهه نظري كواحد زملكاوي. يعني ايه دخل النادي الاهلي دلوقتي في مدرب نادي الزمالك يتكلم ولا ما يتكلمش؟ هو مدرب نادي الزمالك يتكلم عن النادي الاهلي حاجه؟ ايوه اتكلم عن النادي الاهلي طبعا. لا يا كابتن، لا معلش. الله، مش قال لك ان انا افضل من النادي الاهلي؟ وهتشوف الكلام ده في الملعب قبل مباراه السوبر، وقال لك ازاي النادي الاهلي ما لعبش الادوار التمهيديه وانا بطل الدوري وكاس. هو بطل الدوري وكاس فعلا، هو قال حاجه غلط؟ ايوه. طب ايه دخل النادي الاهلي نقول ان هو الثالث وما بيلعبش في الادوار التمهيديه؟ يا كابتن اكرامي ده انت حضرتك شفت الراجل ده بيتكلم بيقول كده يا كابتن اكرامي؟ ده كله كلام اعلام. الراجل ده اكبر من كده واعل من كده، يعني الراجل ده اكبر من كده واعل من كده. يعني معنى كده ان كل التصريحات اللي بيقولها في المؤتمر الصحفي لا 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 هو اتكلم الكلام ده في تصريحات في مؤتمر صحفي يا بشير حاجه، والكلام اللي بيتكتب في الاعلام حاجه ثانيه. مش فاهم يعني. وبعدين ايه اللي حصل؟ مش فاهم. نادي الزمالك ايه يعني تعادل مع انبي؟ ايه المشكله؟ كسب النادي الاهلي في السوبر مباراه عاديه، ايه المشكله؟ مش فاهم. نادي الزمالك بطل الدوري وبطل الكاس يا كابتن اكرامي. يا بشير انا ما جبت سيره نادي الزمالك في شيء، انا جبت سيره تصريحات الراجل اللي بيقول فيها. مستر فريرا بيمثل نادي الزمالك وحضرتك بتتكلم يعني. طيب انا عايز اقول لحضرتك حاجه بس. انا معلش بص يا كابتن اكرامي، انا اوعى تسال مني انت، يعني بص جزمه حضرتك فوق راسي. يا عم الله يخليك، بس خلينا بس اتفضل. انت امبارح يا كابتن مهيب، انت امبارح وحضرتك قاعد قلت الحمد لله ان المباراه خلصت 2-0. ايه المشكله؟ مش فاهم. طيب ايه المشكله؟ طيب يعني انت طيب ايه
فالراجل بيتكلم على المباراه، يعني انت قلت اللي انت عايزه وهو يقول اللي هو عايزه. لا يا باشا انا اقول انا يا كابتن مهيب، انا اتكلم على فرقتي زي ما انا عايز، انا اتكلم على ليه ما انت بتتكلم على الاهلي؟ حد بيقول لك ما تتكلمش على الاهلي؟ بتكلم على الاهلي بقول ايه؟ مش فاهم. ايا كان بتقول لا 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 خالص، لا خالص. بص يا بشير، النادي الاهلي بالذات انا عمري ما غلطت ولا تهكمت عليه. ايوه هو ما غلطش في نادي الزمالك. يا بشير انا ما تهكمتش على نادي الزمالك في شيء، انا ما جبتش سيره نادي الزمالك في شيء. طب هقول لك حاجه، انا كل كلامي كان تصريحات المدرب. فريرة ده ماسك فينا يا مهيب يا كابتن بشير، ماسك فريق ايه مهيب؟ كابتن بشير، هو حضرتك ما انتقدتش موسيماني؟ في مين؟ قبل كده ما انتقدتش موسيماني؟ ما انتقدتش سواريش ولا سواريش خالص. مين؟ طيب خلاص. مين سواريش؟ لا لا الراجل ده مصر كلها انتقدته، قلت سواريش قليل. قلت سواريش ما ينفعش يدرب الاهلي. دي حقيقه. دي حقيقه. طيب هو بقى طب عايز ايه طيب؟ لا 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 فريرة بره التقييم واكبر من التقييم يا مهيب. فريرة خلاص عدى القصه دي خالص بقى. ليه يعني ان شاء الله اذا كان مورينيو بيقيم وجوارديولا بيقيم وكل المديرين الفنيين بيقيموا؟ لا لا الراجل ده اكبر من التقييم يا مهيب. بقول لك ايه، حد منرفزك؟ حد مزعلك؟ لا انا زعلان من كابتن اكرامي والله بصراحه. انا زعلان ليه اتكلم على فريرة زي ما فريرة اتكلم على النادي الاهلي، واحنا ليه بنزعل؟ ما كل واحد يقول رايه يا كابتن بشير. لا انا متعود، مش احنا متعلمين في البرنامج كده ان كل واحد يقول رايه بحريه؟ انا متعود من كابتن اكرامي حاجه ثانيه خالص. معلش يا بشير، هو انا قلت فريرة دوت مدرب وحش، ولا قلت ان فريرة دوت ما ينفعش؟ تزعل مني؟ لا هو مش زعلان منك، ما بيزعلش. ماشي يا كابتن بشير، بشكرك يا كابتن بشير. طب يعني لا انا مستغرب، انا لا جبت سيره نادي الزمالك في شيء ولا اسأت لنادي الزمالك في شيء ولا اسأت لفريرة في شيء. انا اتكلمت على التصريحات اللي هي نازله في المراكز الاعلاميه كلها وفي المواقع، هو ده اللي انا اتكلمت عليه. بس على فكره اللي حصل ده كويس ليه؟ لان ده ممكن يكون انطباع الجماهير اللي قاعده تتفرج عليه، ممكن تكون ناس زعلانه ان كابتن مثلا اكرامي اتكلم على فريرة. هو اتكلم على التصريحات. انا اتكلمت على التصريحات، انا لا جبت سيره فريرة ان هو مدرب لا يصلح ولا ان هو لا يصلح نادي الزمالك ولا حاجه خالص. انت قلت مش بروف. انا بستفسر ليه بروف. فمحمود وضحها لي. بشير التبعي اللي محموق من اكرامي وبيقول ان هو عمره ما غلط في النادي الاهلي ولا عمره قال اي حاجه على النادي الاهلي، ده هو شكك في النادي الاهلي وشكك في اتحاد الكوره ان هو هيدي الدوري للنادي الاهلي بالاحتواء وبالمحبه وبالحب مع مهيب عبد الهادي. ونسمع كابتن بشير اللي بيقول عمره ما غلط في النادي الاهلي ولا شكك فيه. كابتن بشير برحب بيك. برحب بك يا يوسف. اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. مين ياخد الدوري السنه دي؟ احنا يعني قلنا الكلام ده منهي يعني. ايه؟ يعني انا اشك ان الزمالك ياخد الدوري. تشك؟ يعني انت ما عندكش ثقه في فرقتك وعندك ثقه في الخصم؟ لا انا ما عنديش ثقه، انا مش عنديش ثقه في فرقتي، انا بشك في الخصم. بشك في الخصم. بتشك في الخصم؟ بيراميدز بتشك فيه ازاي يعني؟ بشك يعني ما بص، لو الامور مش طبيعيه يعني. طب بلاش الخصم، هو مين منافس الزمالك الاول؟ منافس الزمالك الاول؟ لا الزمالك منافس نفسه. يعني ايه؟ منافس نفسه على المركز ايه؟ يعني منافس نفسه على المركز الثاني. بتضحك على ايه يا كابتن؟ مش بضحك والله، انا انا قلت قبل كده هو الموضوع يعني مركز ثاني مش مركز اول. الموضوع محسوم. ما اقصدش الموضوع محسوم وخلاص. يعني هو مركز ثاني الزمالك ولا مركز اول؟ انا اول مره يعني من ساعه كده ما اتولدنا اسمع التصريح ده والله العظيم ثلاثة. بص يا مهيب، الزمالك بينافس نفسه المركز الثاني. مهيب انا بقالي سنتين او 3 سنين في البرنامج ده، انا ما قلتلكش كلمه وما حصلتش من عند ربنا زي ما بقول لك كده. ايوه بس يا كابتن، هو ايه بينافس نفسه في المركز الثاني؟ يعني ايه؟ يعني بينافس نفسه مثلا؟ يعني الزمالك مش هياخد الدوري، الزمالك مش هياخد الدوري، الزمالك بالثلاثه كده الزمالك مش هياخد الدوري. ليه يا كابتن؟ الا لو الامور مش طبيعيه. الامور مش طبيعيه. ما الامور مش طبيعيه. الاهلي اتعادل مع الجونه وخسر. يعني يعني لحظه يا مستر مهيب، النهارده الاهلي خسران والاهلي برضه هياخد الدوري. طب ما ده حاجه تصدق، ما احنا ناقص في كده برضه. كوره لا طبعا كوره يعني مثلا من اول الموسم ده
مع احترامي يعني. خليهم مع بعض. لا رابع او خامس يعني مستريح. انما الاهلي هياخد الدوري مش كوره، واحنا الايام بينا واللي هنروح هو اللي فين ينزل رابع او خامس بمستوى النادي الاهلي السنه دي. ينزل رابع او خامس. رابع او خامس. اصلا الفرق بين الثالث دلوقتي طب ثواني يا كابتن، هو بيقول لك ينزل رابع وخامس وبيقول لك هياخد الدوري. طب انت حل لي بقى. لا استنى بقى كلم. سمعتوا بشير واسلوبه الرخيص في الطرح بيقول لك ان النادي الاهلي مستواه الحالي. الفيديو ده من 3 شهور بالظبط، من 3 شهور بالظبط على نفس القناه مع نفس المذيع، بيقول له ان النادي الاهلي لو كوره هياخد الرابع او الخامس، انما الامور مش هتمشي في نصابها الطبيعي، واتحاد الكوره هيهدي الدوري للنادي الاهلي، وبعد كمان خساره افريقيا ان النادي الاهلي راجع خسران افريقيا، فاتحاد الكوره هيهدي الدوري للنادي الاهلي، لان النادي الاهلي لو لعب كوره هياخد المركز الرابع والخامس، ويطلع يقول لك انا عمري ما غلطت في النادي الاهلي. هو ده مش غلط يا كابتن بيشو؟ هو ده مش غلط ان انت تشكك في النادي الاهلي وتشكك في اتحاد الكوره اللي اهداكم 3 بطولات بالحكام وبروح وبروتوكول عصام هناء؟ يعني حمرة الخجل يعني تفر من وجوه هؤلاء اللي هم بيشككوا وهم اصل الشك، اللي هم بيقولوا كلام وبيمشوا في عكسه والكلام ينطبق عليهم، زي اللي ممسوكين في شقه مشبوهه وطالعين بملايات وبيقولوا لهم في ايه، يقولوا لهم احنا مظلومين، احنا ما عملناش حاجه، على الرغم ان هم طالعين بتهم، يعني التهم ثابته عليهم، ولكن هو ده الزملكاوي، اتكلموا يلهيك واللي فيه يجيبوا فيه. ما تروحش في اي مكان، لسه اللايف بتاعنا مكمل. على الرغم ان انا ما بحبش اكرام الكبير وما بينزليش من هنا، وعلى الرغم ان هو المتسبب الاول والاخير في هروب رمضان صبحي، وان ابنه يعني يروح يعمل ديل مع نادي بيراميدز، وان هم يروحوا هم الاثنين ويلعبوا من ورا النادي الاهلي، كل ده انا حكيته وقلته قبل كده. ولكن اكرامي برغم ان انا ما بحبوش وبيني ما بينه يعني مصانع الحداد وماليش علاقه بيه خالص، ولكن الراجل لا غلط في نادي الزمالك ولا جاب سيره نادي الزمالك ولا قال كلمه على نادي الزمالك، على العكس تماما. الراجل قال ان البروف بيقول تصريحات غريبه وعجيبه، الراجل ده بيقول تصريحات ملهاش علاقه بالواقع. قال ان النادي الاهلي جاب الجون الثاني والمفروض الجون الثاني ده ما يتحسبش. ليه يا كابتن فيريرا؟ ليه يا بروف؟ علشان كان في 2 لعيبه بس من نادي الزمالك، والنادي الاهلي استغل تقدم نادي الزمالك ولاعيبته فقرر ان هو يجيب الهدف. يعني شيء من وحي الخيال. ولما رجعنا الصوره في الهدف والاوت اللي اتلعب كان في 7 لعيبه من نادي الزمالك وفي 3 لعيبه من النادي الاهلي، او 4 لعيبه من النادي الاهلي. فالكلام اللي بيقوله ده كلام ترهات وكلام في الهوا وفرقعه ملوش علاقه. يسكت بشير التبعي؟ لا ما يسكتش، يطلع يخبط في اكرامي، وانا متاكد وواثق ان في حد قال لبشير ادخل قول كذا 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 كذا. بشير ما عملش كده من نفسه، لان الراجل اصلا ما غلطش، الراجل ما اتكلمش، الراجل ما قالش حاجه غلط. والبروف يعني ده فوق النقد. ومش ليه يعني؟ ده جوزيه كان بينتقد، ده كان بيتقطع. ده انا فاكر الواد مدحت شلبي والواد اللي اسمه محمود معروف الصحفي الزملكاوي كان بيطلع يقول على جوزيه كفتاجي. جوزيه اللي كان بيرزع بالخمسات وبالاربعات وبالستات وكان محتل افريقيا، وكنا بنقعد احنا كجمهور نقول ايه يا ترى النادي الاهلي هيفوز كام النهارده؟ يعني ما كناش بنقول يا ترى النادي الاهلي هيأدي اداء حلو، يا ترى النادي الاهلي ممكن يعمل ايه؟ لا احنا كنا بنقول النادي الاهلي هيفوز قد ايه، وكان بينتقد وبيتقطع وما كانش حد بيتكلم ولا بيقول حاجه. انت طالع تقول على فيريرا ان الراجل المخرف اللي وبتنتقد اكرامي. طيب ما تروح تشوف رضا عبد العال اللي بيقطع فيريرا ومحدش بيقول له انت بتعمل ايه؟ ولا هو تكميل افواه وخلاص؟ وانا جبت لكم الحته اللي قالها. يعني انا فاكر على فكره ده فيديو واحد، ده في بتاع حوالي 6 7 فيديوهات. قال بعد خساره النادي الاهلي من الوداد في افريقيا فاتحاد الكوره هيعوض النادي الاهلي ويهدي له الدوري بالاحتواء يعني وبالكلام ده كله، وعلى 2 يقول الكلام ده، وعلى ال2 برضه يتم احتواء نادي الزمالك واهداء الدوري ليه. يعني يقول الكلام عشان يحصل عكسه. كل ده مقصود وكل ده مرتب له، بس هو يطلع يشكك في اتحاد الكوره ان هم هيدوا الدوري للنادي الاهلي، والنادي الاهلي مش هيفوز بمجهوده وكوره، لا ده هيفوز بالحكام. لو كوره هيطلع الخامس ولا الرابع. ده بشير التبع اللي بيقول لك عمره ما غلط في النادي الاهلي. شايف ان هو يشكك في نزاهه النادي الاهلي ده مش غلط. بيقول لك انا شاكك في المنافس، ده مش غلط. ولكن زي ما قلت لكم هم دول الزملكاويه
اللي متصدرين المشهد بالمناسبه، ما تلاقيش واحد عاقل بيطلع يتكلم، ما تلاقوش واحد عنده منطق بيطلع يتكلم، ما تلاقوش واحد عنده رؤيه يعني فيها. ده احنا حتى قلنا اللي قلنا عليه بيفهم، طلع ما بيفهمش، طلع بيعبط. يعني اللي قلنا عليه ميدو بيفهم وراجل عالمي وراح وجه ولعب وبتاع بيفهم، لا ده طلع ان عنده زيرو ثقافه في الكوره، زيرو ثقافه في التحليل، زيرو ثقافه في التسويق، زيرو ثقافه في كل شيء. ولكن هم دول المتصدرين المشهد الاعلامي للاسف. اذا كان ابو لمعه الجرجير ولا خالد فطوطه ولا احمد جمالات ولا احمد عيد عبد الملك، اللي بالمناسبه بيقول لك ده الهدف بتاع انبي ده فاول. فاول ايه يا عم احمد؟ فاول ايه؟ انت جاي منين؟ يعني كل خبراء التحكيم حتى بالمناسبه دخل عليه جهاد جريشه وكسف. لكن هم دول المتصدرين المشهد. احمد عيد عبد الملك، ابو لمعه الجرجير، خالد فطوطه، احمد جمالات، الواد صبحي عبد السلام، الشرقاوي والصلعاوي بتاع المنطقه الدافيه، هم دول المتصدرين المشهد الاعلامي اللي ما عندهمش اي فكره عن كره القدم. ومنتصر الرفاعي والراعي ومش عارف مين، عبد الشافي صادق، دول المتصدرين المشهد الاعلامي اللي ما عندهمش اي فكره عن كره القدم. يطلعوا يطبلوا ويسقفوا ويرقصوا المرتضى ويذموا في النادي الاهلي ويشككوا في النادي الاهلي. يا عم تشوف الكوارث اللي عندك، ما تشوف المصايب اللي عندك. لا، يتكلم بس عن النادي الاهلي ويشكك في النادي الاهلي وصفقات النادي الاهلي، لغايه ما النادي الاهلي ان شاء الله هيجي في يوم هيرزع الزمالك 6 و7 تاني ان شاء الله عن قريب. بس بوريكم ان اللي متصدرين المشهد الاعلامي هم الزملكاويه، والضحيه هم الجمهور اللي بيتفرجوا على الناس دي. الناس دي المفروض لا تستحق المشاهده، الناس دي ما عندهاش ثقافه كرويه. يا عم اتكلم لي كوره، قول ان ده هجمه كذا، دي المفروض يعمل كذا، هنا في 2 راس حربه، لا نلعب براس حربه واحد، لا الجناح يعمل كذا، الفرود يعمل كذا الى اخره. انما اقعد اتكلم في كوره واهدد، اطلع اهدد الراجل على الهواء واقول له ده فيريرا في حته ثانيه، ده فوق النقد. يعني ايه فوق النقد؟ ليه يعني؟ ليه؟ ما كل الناس ده رئيس الجمهوريه بينتقد، اي لاعب ينتقد، اي مدرب ينتقد. هو انت بتشكك في ذمته الماليه ولا بتشكك في سمعته ولا جايب مراته ولا بنت ولا بتاع؟ لا، بتكلم كوره، بتكلم على التصريحات. الراجل مخرف كرويا. اسمع كده ميدو وهو بيقول لك اللاعب بيلاعب اللعيبه في غير مراكزها، يجيب ده هنا وده هنا وده هنا على امل ان هو يلخبط الفريق المنافس فيلخبط اللعيبه بتاعته ويتلخبط هو. جاي بتتكلم مع اكرامي، روح اتكلم مع ميدو اللي قطع امبارح في فريرة، اتكلم مع رضا عبد العال اللي قال عليه ان هو كبر في السن وطلع على المعاش ومالوش وليه وكذا وكذا وكذا. وراح تتكلم مع اكرامي، على الرغم ان انا ما بحبش اكرامي، بس الراجل ما غلطش في نادي الزمالك. بس هي دي الخناقه المفتعله علشان تاخدنا في مكان تاني وفي حته تانيه. انتهى الفيديو بتاعنا. ما تنساش اخويا حبيبي الاهلاوي تدعمنا بلايك وشير الفيديو. اول مره تشوفني، اول مره تخش قناتي، تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتختار كل الاشعارات عشان ما يفوتكش اي فيديو بينزل على قناتنا قناه الاهلاويه على اليوتيوب. بشكركم مره واثنين وثلاثه ومليون. كان معاكم اخوكم هاني الشرقاوي والسلام عليكم.